اولياء الامور ديالكم، لان تمارة هو الوالدين، خاصة الامهات. فخورين كنادي الرجاء الرياضي باكاديميه النادي الرجاء الرياضي اللي هي هبه ملكيه. اول تجربه كانت اليوم في هذه السنة هذه، من اصل 18 طالب كاين 16 اللي تم النجاح ديالهم، هنيئا لهم. جوج عندهم دوره استدراكيه، فما علينا الا نكونوا فخورين كنادي. كاينه ثنائية اللي هي كاس العرش والبطوله، كاين اللقب ديال هاد الوليدات. مشكورين الاساتذة ديال جون جوريس على المجهودات، مشكور الحاج ابراهيم النعناعي الشراكة اللي دارت مع نادي الرجاء الرياضي، وكانت اول تجربه، كانت تجربه ناجحة بالنسبة لنا. الحاج ابراهيم النعناعي اللي هو منخرط نادي الرجاء الرياضي، هذا شرف لينا. السيد عطى من ماله الخاص، كما كنقولوا les frais ديال التمدرس كانوا مجانا وكانوا هبه من عند الحاج ابراهيم النعناعي، وماشي سهلة بما فيهم الوسائل ديال النقل، لان صعيب باش تجي السيد من الدروه حتى منطقة ولاد عزوز، فكان واحد السنة اللي هي متعبة وشاقه. شكون السي محمد بودريقه اللي بشراكه مع مدرسه جون جوريس كانت اتفاقية زعما اللي كنفتخروا بها حنا مغاربه. فكنقول لهاد الوليدات هنيئا لكم بكالوريا. كما عارفين حنا المغاربة هي واحد العقبة اللي une fois كيجتازها كتكون واحد الافاق. كنتمنى للحاج ابراهيم النعناعي مزيدا من التالق. فما علي الا انني نكون فخور كجزء من هذا النادي، وكيكون التميز كما كنقولوا كاول تجربه بالمغرب اللي هي الاكاديمية ديال نادي الرجاء الرياضي. وشكرا على الدعوه.